بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة وكروشيه. النهاردة ان شاء الله هننفذ مع بعض جوانتي كروشيه بدون اصابع، سهل جدا وبسيط وغرزته شكلها حلو جدا ومميز. الجوانتي سهل جدا والمقاس اللي هشتغله معاكي لبس لاي مقاس، وبرضه هقولك في الفيديو لو حبيتي تكبري المقاس او تصغريه او شغاله بخيط اسمك او ارفع هتعملي ايه. الجوانتي زي ما انت شايفه شكله حلو جدا وخطواته سهله وبسيطه. انا هنا اشتغلت بخيط هيمالايا افريداي وابره مقاس 3 الالومنيوم، والفردتين بتوع جوانتي اخدوا مني 55 جرام من الخيط، يعني ما بياخدش خيط كتير. يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ الجوانتي. وقبل ما نبدأ، لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. الجوانتي هنا بيبدأ بعمل سلسال من مضاعفات العدد 4 بمقاس دوران المعصم. بتفضلي تكرري في ال4 سلاسل لحد ما تقيسي توصلي كده ان السلسال يقفل على ايدك، يبقى احنا كده اشتغلنا مقاس دوران المعصم. فانا هنا هبدأ بعمل 36 سلسلة. انت عدد السلاسل عندك هيطلع اكتر او اقل حسب المقاس وحسب سمك الخيط، فلو هتشتغلي الايد اكبر من كده هتشتغلي عدد سلاسل اكتر، ولو شغالة برضو بخيط ارفع هيبقى عدد السلاسل اكتر، ولو شغالة مقاس صغير او شغالة بخيط اسمك هتشتغلي عدد سلاسل اقل. المهم يكون من مضاعفات العدد 4 ويكون قافل كده على المعصم. تمام. فانا هنا هشتغل 36 سلسلة. اول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتبدأي تشتغلي تكرار لل4 سلاسل وتبقي موسعة ايدك في السلسال. تمام. هتشتغلي كده اول سلسلة وبعدين التانية كده 3 كده 4، زي ما انت شايفة كده بتوسعي السلسال عشان ما يبقاش بعد كده ضيق معاكي من تحت. فهتشتغلي كده تكرار لل4 سلاسل، فكده 5 6 7 8. انا هكرر لحد ما اوصل ان انا هيبقى عندي 36 سلسلة، وده كده مقاس الجوانتي عندي عشان سمك الخيط وعشان المقاس. انت برضو هيطلع عندك عدد السلاسل حسب سمك الخيط وحسب المقاس، المهم يكون من مضاعفات العدد 4. انا كده كملتهم 36 سلسلة وده مقاس دوران المعصم عندي. هتقيسي دوران المعصم، هتقيسي كده. تمام. فهيبقى ده كده الشكل عندك، ده كده قفل معانا اهو زي ما انت شايفه. تمام. هيطلع بقى عندك عدد السلاسل اكتر او اقل، المهم يكون من مضاعفات العدد 4 وبمقاس دوران المعصم. بعد كده هنقفل السلسال. فاول حاجه بتظبطي كده السلاسل، بتخلي كده حرف الفي قدامك بالشكل ده عشان لما نقفل ما يرجعش يبرم معانا. فبتظبطي كويس كده وبتدخلي جوه اول سلسله وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفه اللي على الابره بمنزلقه. كده قفلنا دوران المعصم. تمام. السطر الاول ده كله هنشتغله عباره عن اعمده بلفه، على كل سلسله بتشتغلي عمود بلفه. اول السطر هترتفعي 3 سلاسل ودول بنعتبرهم عمود بلفه اشتغلناه على اول سلسله اللي هي قفلنا عليها. بعد كده هنشتغل على كل سلسله عمود بلفه، بس احنا هنا مش هنشتغل على السلسله نفسها. احنا عندنا كل سلسله بتبقى شبه حرف الفي كده، ليها طرف تحت وطرف فوق وفي طرف ورا كده بيبقى في النص. تمام. هو ده اللي هنشتغل جواه، هنشتغل جواه عشان لما تيجي تلبسي الجوانتي يبقى في امكانيه يوسع معاكي، ما يبقاش ضيق من تحت قوي. تمام. فانت هتاخدي لفه على الابره وهندخل فين، هنسيب كده حرف الفي ده وندخل على الطرف اللي في النص. طالما انت موسعه السلسال هتلاقي الابره دخلت بسهوله. تاخدي بقى معاكي الخيط تحت الشغل وتشتغلي العمود، تروحي على السلسله اللي بعدها على الطرف اللي في النص. تمام. تاخدي معاكي الخيط تحت الشغل وتشتغلي العمود، وبتكرري كده بنفس الطريقه على الطرف اللي في النص. هو كده خلاص لف معاكي وبقى الطرف اللي في النص هو اللي قدامك. تدخلي كده على الطرف اللي في النص وتشتغلي العمود. الطرف اللي في النص لما بندخل عليه في ميزتين، اول حاجه ان هو بيخلي الشغل يبقى لين معاكي كده، ما يبقاش السلسال ده ماسك، وتاني حاجه بيبقى العمود من تحت زي العمود من فوق. شايفه العمود من فوق عامل ازاي؟ بيبقى كده برضو من تحت. تمام. فهتكرري كده
هتدخلي جوه الطرف اللي في النص وتشتغلي العمود ابو لف. تمام، هتكرري كده لحد اخر السطر وبتقصي بقى الخيط بعد ما بتخلصي. تمام، بعد ما اشتغلتي السطر كله عبارة عن أعمدة زي ما انت شايفة، احنا عندنا كده ده كده العمود من فوق وده كده العمود من تحت، فبيدي شكل جميل. تمام، هتدخلي كده على تالت سلسلة، سلسلة الارتفاع، بتقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه، يبقى السطر الأول كله عبارة عن أعمدة. السطور الجاية هنشتغلها بغرزة العمود الأمامي والعمود الخلفي، عشان الغرزة دي بتدي مطاطان كده في اللبس، الجوانتي يوسع معاكي وبيرجع يضيق تاني. تمام، يعني بيرجع ياخد وضع الإيد. فاحنا هنشتغل دلوقتي عمود أمامي على ارتفاع الثلاث سلاسل اللي هما بيعتبروا عمود. تمام، العمود الأمامي بترفعي اللفة سنة صغيرة كده لفوق وتدخلي كده في ظهر السلاسل. تمام، وتسحبي الخيط. عندك لفتين هتاخديهم مع بعض كده، يبقى كده اشتغلنا غرزة حشو. بعد كده بتشتغلي سلسلتين. ده كده العمود الأمامي عندنا في أول السطر، نشتغل غرزة حشو وبعدين سلسلتين وبندخل بالإبرة في الظهر كده. تمام، بعد كده العمود اللي بعده بيبقى خلفي. العمود الخلفي بتخلي الإبرة كده في ظهر الشغل وبتدخلي كده ما بين ارتفاع السلاسل، تعدي من قدام العمود وتدخلي كده ما بين العمودين وتسحبي اللفة وتاخدي لفتين لفتين. ده كده العمود الخلفي بيبقى بارز من ورا، اما العمود الامامي بارز من قدام. هنشتغل العمود اللي بعده عمود امامي، بتدخلي كده بنفس الطريقه اللي انت شايفاها وتسحبي الخيط وتشتغلي العمود ابو لفه عادي، بتاخدي عدد لفاته على مرتين، لفتين لفتين، فكده بيبقى بارز لبره، يعني دخلة الابره هي اللي بتخليه بارز لبره او بارز من ورا. هتدخلي كده، ده العمود الخلفي، وتشتغلي عمود خلفي. السطر كله هيمشي معاكي على العمود عمود امامي، وعلى العمود اللي بعده عمود خلفي، عمود امامي واللي بعده خلفي. هتكرري كده لحد اخر السطر، عمود امامي واللي بعده عمود خلفي. بعد ما كررتي وصلتي لاخر السطر، اخر عمود عندك هيبقى عمود خلفي، فكده هيبقى عندك امامي خلفي، واول عمود اللي اشتغلناه كان عمود امامي. دايما اخر كل سطر في الغرزة دي هتقفلي على تاني سلسلة. احنا كده اشتغلنا غرزة حشو سلسلتين، بتقفلي على تاني سلسلة اللي هي فوق، تقفلي كده بمنزلقة. تمام، وهو ده السطر اللي بيفضل يتكرر معاكي، اللي انا هشتغله معاكي دلوقتي هيتكرر معاكي لحد ما توصلي لطول المعصم اللي انت عايزاه، وده اختياري ليكي. تمام، هتدخلي كده في ظهر العمود، ده كده بقى عندنا في اول السطر يعتبر عمود امامي. تمام، هندخل كده في ظهره ونشتغل كده غرزة حشو سلسلتين. يبقى اول السطر دايما بتدخلي كده في ظهر العمود وتسحبي اللفة وتقفلي عليها، فكده غرزة حشو وبعدها سلسلتين. كده عمود امامي على الامامي. هنا عندنا خلفي هنشتغل عليه خلفي، اللي بعده امامي هتشتغلي عليه امامي، اللي بعده خلفي هتشتغلي عليه خلفي، وهتكرري كده لحد اخر السطر، على الامامي امامي وعلى الخلفي خلفي. وبعد كده بقى لما بتوصلي لاخر السطر بيبقى عندك العمود الخلفي وبتقفلي على تاني سلسله. بتكرري كده حسب ما انت عايزه طول المعصم، عايزه طول المعصم صغير، عايزه اعرض زي ما انت عايزه. تمام، فانا كده دلوقتي هكمل في السطر ده كده لحد ما اوصل لمقاس دوران لمقاس طول المعصم اللي انا عايزاه وارجع لك. انا كده اشتغلت لحد ما كملتهم 7 سطور، سطر اعمده و6 سطور من غرزه العمود الامامي والعمود الخلفي، فكده عندي الاجمالي كله 7 سطور. 1 2 3 4 5 6 7. انت بتشتغلي لحد ما توصلي لطول المعصم اللي انت عايزاه. ده كده طول المعصم لما اشتغلت ال7 سطور. انت عايزاه اطول عايزاه اقصر زي ما انت عايزه، بتزودي او بتقللي في عدد السطور. ودلوقتي هنبدأ نشتغل في الغرزة، واحنا عندنا الغرزة عبارة عن سطرين، سطر والتاني، بس عشان السطر بيترحل معانا فهتبقى تكرار معانا 4 سطور، لان بداية السطر بتختلف. السطرين دول بدايتهم بتختلف عن السطرين اللي بعدهم، عشان زي ما قلت لك الغرزة بتتحرك من مكان. تمام، اول سطر من الغرزة بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول بنعتبرهم تالت عمود. هنيجي في الاخر ونشتغل عمودين فهيكمل 4. هتدخلي كده جوه السلسلة تشتغلي عمود، فكده اشتغلنا عمودين. هتسيبي سطر اللي هو السطر العمود الخلفي وتروحي على العمود الامامي تشتغلي غرزة حشو، وهنا بقى الغرزة هتبان معانا. بتسيبي العمود الخلفي وعلى العمود الامامي بتشتغلي 4 اعمدة، 1 2
3 4. بعد ال4 أعمدة بتسيبي العمود الخلفي تروحي على العمود الأمامي تشتغلي غرزة حشو وتكرري على العمود الأمامي. احنا بنشتغل على العمود الأمامي بتشتغلي 4 أعمدة، 1 2 3 4. تسيبي العمود الخلفي وعلى العمود الأمامي بتشتغلي غرزة حشو، وهو ده اللي بيتكرر معاكي لحد الآخر. تسيبي العمود الخلفي وعلى العمود الأمامي بتشتغلي 4 أعمدة، 1 2 3 4. وبتسيبي العمود الخلفي وعلى العمود الأمامي بتشتغلي غرزة حشو. يعني الغرزة عبارة عن 4 أعمدة حشو، وبنشتغل ال4 أعمدة على العمود الأمامي والحشو على العمود الأمامي اللي بعده. هتكرري كده لحد الآخر وهاجي اشتغل معاكي باقي ال4 أعمدة اللي كنا اشتغلنا عمودين منهم في الأول. بعد ما كررتي 4 أعمدة حشو وصلتي لآخر السطر هنشتغل على العمود الأمامي حشو، وهيبقى فيه عمود خلفي، وبعديه كنا بدأنا اللي ارتفعنا 3 سلاسل واشتغلنا عمود، يبقى فاضل لنا عمودين. العمودين بنشتغلهم تحت المنزلقة اللي قفلنا بيها السطر اللي تحت. تمام، هتدخلي كده تحت المنزلقة وتشتغلي العمودين، 1 2، وتقفلي على تاني سلسلة، تقفلي على تالت سلسلة. تمام، تالت سلسلة من سلسلة الارتفاع اللي بنعتبرهم تالت عمود. يبقى احنا كده اشتغلنا عمودين في الاخر، فكملوا معانا 4 أعمدة بما فيهم ارتفاع 3 سلاسل. ده كده السطر الاول من الغرزة، ولما بيجي يتكرر معاكي بيتكرر بالشكل ده، ارتفاع 3 سلاسل وعمود، وبتشتغلي بعد كده حشو 4 أعمدة بالطريقة اللي هتشوفيها، وبعد كده في اخر السطر بيتقفل بالعمودين بالشكل ده. السطر التاني من الغرزة احنا بنشتغل على تالت عمود غرزة حشو، فهنا هترتفعي سلسلة، والسلسلة دي هنيجي نقفل فيها في اخر السطر وتبان غرزة حشو، وبعدها هتشتغلي سلسلة. يعني احنا هنا المفروض نشتغل حشو وبعدها سلسلة، فاشتغلنا السلسلة والسلسلة. تمام، على غرزة الحشو هتشتغلي عمود سلسلة عمود، بس مش بتشتغليها هنا، بتشتغليها جوه كده بين طرفين غرزة الحشو زي ما انت شايفة كده. هتشتغلي عمود وسلسلة وعمود. اهم حاجة تبقى عارفة ان انت بتشتغليها بين ايه، في نص غرزة الحشو كده. بعد العمود سلسلة عمود اللي اشتغلنا على الحشو بتشتغلي سلسلة، وبتسيبي اول عمود من الاربعة والتاني، وعلى التالت بتشتغلي غرزة حشو، وتبدأ الغرزة تتكرر معانا، فبتشتغلي سلسلة. تمام، وبتروحي على غرزة الحشو في نصها كده بين الطرفين، تدخلي في النص كده تشتغلي عمود وسلسلة، وترجعي تاني تدخلي كده في النص عمود سلسلة. يبقى احنا كده اشتغلنا من بعد الحشو سلسلة، وعلى غرزة الحشو اشتغلنا عمود سلسلة عمود وبعده سلسلة بالشكل اللي انت شايفاه ده عشان تديكي الشكل ده كده. تسيبي اول عمود والتاني، وعلى العمود التالت بتشتغلي غرزة حشو. اللي انا هشتغله معاكي ده هو اللي بيتكرر معاكي لحد الاخر. هتشتغلي سلسلة، وبعد كده بتروحي على غرزة الحشو تدخلي كده في النص تشتغلي عمود سلسلة عمود وسلسلة. على تالت عمود بتشتغلي غرزة حشو، وبتكرري سلسلة، وعلى غرزة الحشو عمود سلسلة عمود، وبعد العمود سلسلة عمود بتشتغلي سلسلة، وعلى تالت عمود غرزة حشو. هي دي الغرزة اللي بتتكرر معاكي لحد الاخر. تمام، يبقى احنا هنا هنشتغل سلسلة ونكرر بقى. بعد ما كررتي ووصلتي لاخر السطر والسطر كله ماشي معاكي حشو سلسلة عمود سلسلة عمود على غرزة الحشو والسلسلة. تمام، والحشو بتشتغليها على تالت عمود كده. في الاخر اشتغلنا السلسلة، واحنا هنا كنا يعتبر شغالين الحشو على تالت عمود اللي هو كان ارتفاع 3 سلاسل. هتدخلي كده جوه السلسلة الاولى وتسحبي كده بمنزلقة كده، قفلنا المنزلقة وبنت معانا غرزة حشو فين فوق العمود التالت. تمام، زي ما انت شايفه الغرزه عندنا اهي سطرين، السطرين هم هيكرروا معاكي، بس البدايه هتختلف عشان الغرزه هتتحرك من مطرحها زي ما قلت لك. فاحنا فوق غرزه الحشو هتشتغلي غرزه حشو، هترتفعي سلسله كده، ودي بنعتبرها غرزه حشو اشتغلناها على غرزه الحشو.
هنا بقى هنشتغل الاربع اعمدة جوه السلسلة اللي ما بين العمودين. هتشتغلي 4 اعمدة، 1 2 3 4، وهيمشي السطر برضو 4 اعمدة حشو. الحشو هنشتغلها فوق الحشو، بس مش فوقيها هنا كده، هنشتغلها برضو في النص كده. عندنا اهي طرف والطرف التاني هندخل في النص كده ونشتغل غرزة الحشو عشان دي بتدي شكل جميل. وتمشي بقى الغرزة معانا كلها عبارة عن السطر كله 4 اعمدة حشو. ال4 اعمدة جوه السلسلة اللي ما بين العمودين، 1 2 3 4، وغرزة الحشو جوه غرزة الحشو في النص كده بتشتغلي غرزة الحشو، وتكرري ال4 أعمدة جوه السلسلة اللي ما بين العمودين، 1 2 3 4، والحشو بتشتغليها في النص كده فوق في نص غرزة الحشو. تدخلي كده وتشتغلي غرزة الحشو زي ما انت شايفة، هي نفس الغرزة اللي كانت في السطر الأول. ده كده السطر التالت معانا. تمام، كله هيمشي 4 أعمدة جوه السلسلة اللي ما بين العمودين وحشو جوه الحشو. تمام، هتكرري كده لحد الآخر. بعد ما كررتي واخر السطر اشتغلتي ال4 أعمدة جوه السلسلة اللي ما بين العمودين. احنا كنا في الأول مرتفعين سلسلة وقلنا دي هنقفل فيها وتبان غرزة حشو. هتدخلي جواها كده وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. تمام، ده كده السطر التالت معانا، وده كده أول سطر في الغرزة. يعني احنا عندنا الغرزة سطرين بس بدايتها وتختلف عن السطرين اللي في الأول، عن السطرين اللي في التاني زي ما قلتلك، فبتبان إن هي 4 سطور لكن هما في الأصل هم سطرين. هنا بقى المفروض ان احنا هنشتغل كده، اشتغلنا سطرين حشو فوق بعض. تمام، المفروض دلوقتي هنشتغل عمود سلسلة عمود جوه الحشو زي ما اشتغلنا هنا كده، بس احنا هنا هنرتفع 3 سلاسل ودول بنعتبرهم العمود اللي هو التاني اللي بعد السلسلة. هنيجي في الاخر نشتغل عمود سلسلة. فانت هنا بقى بعد ما اشتغلتي ارتفاع ال3 سلاسل هتشتغلي ايه؟ هتشتغلي سلسلة. تمام، يبقى احنا كده يعتبر هنا هنشتغل عمود سلسلة عمود وبعده سلسلة، فاحنا كده اشتغلنا العمود التاني وبعده سلسلة. على تالت عمود هتشتغلي غرزة حشو، بعد غرزة الحشو سلسلة، وبتروحي على غرزة الحشو تشتغلي عليها عمود سلسلة عمود زي ما اشتغلنا في السطر ده. تمام، بس بتشتغلي اهم حاجة العمود فين؟ بتشتغليه في النص كده زي ما عملنا هنا كده في غرزة الحشو. في نص غرزة الحشو هتشتغلي عمود سلسلة عمود وسلسلة، نفس السطر التاني من الغرزة. تمام، يبقى احنا كده اللي هشتغله معاكي ده هو اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر. على تالت عمود بتشتغلي غرزة حشو، بعد غرزة الحشو بتشتغلي سلسلة، وعلى غرزة الحشو بتشتغلي عمود سلسلة عمود. العمود بتشتغليه في النص كده، عمود وسلسلة، وترجعي تاني في نص غرزة الحشو كده تشتغلي العمود التاني وسلسلة، وتكرري على تالت عمود غرزة حشو وبعدها سلسلة، وعلى غرزة الحشو في النص عمود سلسلة عمود وبعده سلسلة. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد الآخر. وهنيجي بقى نقفل السطر مع بعض. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر واشتغلتي غرزة حشو على تالت عمود، تمام، بتشتغلي سلسلة. واحنا هنا كنا في اول السطر اشتغلنا 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وبعد كده اشتغلنا السلسلة، فده كده عندنا العمود اللي بعد السلسلة. هنشتغل دلوقتي العمود اللي قبل السلسلة. بتدخلي كده تحت المنزلقة اللي قفلنا بيها السطر اللي تحت تشتغلي عليها عمود. تمام، تحت المنزلقة عشان ما يبقوش الأعمدة فوق بعض، يبقوا جنب بعض كده. بعد كده بدل غرزة السلسلة، يعني بدل السلسلة اللي ما بين العمودين، بتسيبي أول سلسلة والتانية وتدخلي جوه التالتة اللي بنعتبرها عمود، تسحبي اللفة وتقفلي على الاتنين مع بعض كده. دي كده غرزة حشو قفلنا بيها السطر بدل السلسلة. تمام، عشان في السطر الجاي نبقى في نص السلسلة كده وما نحتاجش نشتغل منزلقات. تمام، هم دول الأربع سطور اللي بيتكرروا معاكي. لما بتيجي بقى تكرري السطر الأول من الغرزة بيبقى هو اللي هو كان ارتفاع 3 سلاسل وعمود، فهنا هترتفعي 3 سلاسل وتنزلي كده تحت غرزة الحشو تشتغلي العمود، ولما تيجي في آخر السطر بتشتغلي تحت المنزلقة العمودين وتقفلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. بعد كده بقى السطر بيمشي معاكي حشو جوه الحشو 4 أعمدة،
1 2 3 4 وحشو فوق جوه الحشو و4 أعمدة. تمام. انت بقى دلوقتي هتفضلي تكرري في ال4 سطور دول لحد ما توصلي لحد الجزء ده كده في الايد عند بداية الصباع عشان نحدده فتحة الاصبع. تمام. فانا دلوقتي هكرر كده لحد ما اوصل لفتحة الاصبع وهاجي اوريكي. اهم حاجة وانت شغالة تبقي عارفة بداية السطر ونهايته. تمام. تاخدي بالك كده من بداية السطر ونهايته. هتكرري كده ايا كان بقى عدد السطور اللي هيطلع لك مختلفة عني، انا مزودة عنك او انت مزودة عني. المهم ان ايه، ان في اخر السطر يبقى عندك اخر سطر هتشتغليه يبقى هو اللي عبارة عن 4 أعمدة حشو. تمام. اخر سطر هتشتغليه عندما توصلي هنا كده يكون السطر اللي هو 4 أعمدة حشو. انا كده اشتغلت لحد المكان اللي حددتهولك عند الاصبع ده كده، المكان اللي وصلت له. تمام. انت بتوصلي لحد المكان ده واخر سطر عندك بيبقى اللي هو 4 أعمدة حشو. انا كده اشتغلت الجزء ده اللي هو عبارة عن الغرزة، كررت الغرزة مرتين واشتغلت السطر الاول من الغرزة. يعني كده اشتغلت 9 سطور، 1 2 3 4 دول كده تكرار الغرزة المرة الاولى، 5 6 7 8 تكرارها المرة التانية، وبعدين اشتغلت السطر التاسع اللي هو اول سطر في الغرزة اللي احنا عارفين بدايته ونهايته. تمام. انتي بقى ممكن تكون عدد السطور اقل عندك او اكتر حسب سمك الخيط وحسب المقاس. ممكن يكون اقل، اكتر دي مش ممكن قوي يعني، لان هو المقاس ده كده هيبقى مظبوط معاكي. تمام. ودلوقتي هنبدأ بتقفيل الفردة اليمين. احنا عندنا الفردتين بيبقوا نفس الشغل بالظبط، الاختلاف الوحيد بيبقى عند فتحة الاصبع. فانت لما هتيجي تشتغلي في الايد الشمال هتشتغلي الجزء ده كده نفس عدد السلاسل اللي بدأتي بيها ونفس عدد السطور. اللي هيختلف عندك هو بس مكان تحديد الاصبع، وبعد كده حتى اللي بنشتغله بعد ما نحدد المكان هو بيتكرر في الفردتين. انا هنا بدأت ب36 سلسلة، فعدد الغرز عندي اتكرر في السطر 9 مرات، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. تمام. انت عندك ممكن عدد الغرز يتكرر اقل، غرزتين او 3، وممكن يتكرر زيادة غرز حسب الخيط وحسب المقاس. هنا في التحديد بقى مش مهم عدد الغرز كام، المهم المكان اللي هنسيبه في الاخر. ايا كان بقى عدد الغرز متكرر 7 مرات او 8 هتسيبي في اخر السطر لما هنيجي نقفل الفردة اليمين هتسيبي 4 من ال4 أعمدة، 1 2 3 4. هتشتغلي لحد هنا كده. تمام. وبعد كده بقى بتسيبي الأربعة من ال4 أعمدة وهنيجي نقفل المكان الإصبع. دلوقتي هنبدأ نشتغل وهوريكي هتشتغلي ازاي. انا هنا ده عندي السطر الاول من الغرزة، في السطر التاني من الغرزة بدايته بتبقى سلسلة، وبعد كده بشتغل سلسلة وهشتغل جوه غرزة الحشو عمود، سلسلة، عمود، سلسلة وغرزة حشو على تالت عمود، وهكرر لحد ما اوصل لحد الجزء اللي قلتهولك. سلسلة جوه غرزة الحشو كده بتشتغلي عمود وسلسلة وعمود وسلسلة وبتكرري، واهم حاجة بتبقي سايبة اخر 4 من ال4 أعمدة اللي هو كان الاخر اللي احنا جينا كملنا الغرزة في الاخر دي. كده هتبقى اول واحدة، تاني واحدة، تالت واحدة، رابع واحدة، فهيبقى اخر حاجة هتشتغليها العمود سلسلة عمود سلسلة بتشتغليها على غرزة الحشو. طيب نفترض ان انت ده كان السطر الثالث عندك من الغرزة، يعني مقلل عني مثلا سطرين، فده السطر الثالث من الغرزة مش الاول زي، فهيبقى عندك بداية السطر هو السطر الرابع من الغرزة اللي هي بدايته بتبقى ارتفاع 3 سلاسل باعتباره من العمود اللي بعد السلسلة، وبعدين بتشتغلي سلسلة وبتكرري بقى عمود سلسلة عمود وبتشتغلي عادي خالص. اهم حاجة اخر السطر بتسيبي الاربعة من ال4 أعمدة، يعني اللي هيختلف عني بس بداية السطر ونهايته. انا كده اشتغلت الغرزة عادي ووصلت ان انا في اخر السطر بقيت سايبه اهو 4 من ال4 أعمدة، 1 2 3 4. ايا كان عدد تكرار الغرز عندك بتسيبي اخر 4 من ال4 أعمدة. تمام. بعد ما اشتغلتي السلسلة هتسيبي اول 4 أعمدة وتاني 4 أعمدة وتروحي على تالت 4 أعمدة، بتسيبي اول عمود منهم والتاني، وجوه التالت كده عليه بتشتغلي غرزة حشو. فاحنا كده حددنا فتحة الاصبع. تمام. زي ما انت شايفة كده ده كده مكان تحديد فتحة الإصبع. بعد العمود سلسلة عمود اللي اشتغلناه مع غرزة الحشو، اشتغلنا سلسلة وسيبنا واحدة اتنين، وعلى تالت عمود من التالت 4 أعمدة اشتغلنا غرزة الحشو. وبعد كده بقى بعد ما حددنا مكان فتحة الإصبع بنشتغل عادي، تشتغلي سلسلة وعمود
سلسلة عمود على غرزة الحشو. وبعد ما اشتغلنا العمود سلسلة عمود على غرزة الحشو بتشتغلي سلسلة، واحنا كده وصلنا لاخر السطر اللي كنا شغالين فيه ارتفاع السلسلة اللي بنعتبرها غرزة حشو اشتغلناها على تالت عمود، فبتقفلي بمنزلقة. اما لو انت عندك ده السطر الرابع في الغرزة فبتشتغلي العمود تحت المنزلقة وتقفلي بغرزة الحشو زي تكرار السطر الرابع لما بيبقى في اخره. تمام، ده كده شكل الاصبع لما حددنا المكان بتاعه. زي ما انت شايفه داخل كده مستريح، لا واسع ولا ضيق. تمام، والتقفيل عندنا هيبقى في كف الايد من جوه. تمام، عشان كده احنا بنقفل بالطريقه دي، كل فرده تقفيلها مختلفه عن التانية عشان يبقى التقفيل كده في الجزء اللي عند الكف. لو انت لسه مبتدئه ما يبقاش باين معاكي التقفيل. تمام، ما يبقاش بقى طالع لك من قدام كده. ودلوقتي هنشتغل السطر اللي هيبقى فوق الجزء ده، وبعد كده انت بقى بتكملي. تمام، فانا هنا ده السطر الثالث من الغرزه، هترفع سلسله باعتبارها غرزه حشو اشتغلتها على غرزه الحشو، وهيمشي السطر كله 4 اعمده جوه السلسله كده، 2 3 4 وغرزه حشو جوه غرزه الحشو، واكرر 4 اعمده جوه السلسله غرزه حشو جوه غرزه الحشو لحد ما اوصل لحد هنا. هنشتغل جوه السلسله 4 اعمده. بعد ما كررتي واشتغلتي الاربع اعمده قبل مكان تحديد الاصبع زي ما انت شايفه كده. تمام، هنسيب السلسله وهنروح على غرزه الحشو اللي كنا ربطنا بيها كده ووصلنا للجزء ببعضه، وتشتغلي غرزه حشو جواها. تمام، واخر السطر هتشتغلي الاربع اعمده. تمام، وتقفلي منزلقه على السلسله. بعد ما قفلتي السطر حسب نهاية السطر عندك. تمام، بعد كده بقى بنبدأ نشتغل تكرار للسطور، بتكرري هي السطور وبتبقي واخدة بالك من بداية السطر ونهايته. تمام، لحد ما توصلي للطول اللي انت عايزاه للجوانتي. عايزة توصلي كده لحد بداية الأصابع، عايزة تعلي شوية لفوق، عايزة تقللي زي ما انت عايزة. هتشتغلي تكرار السطور بنفس ترتيب البداية والنهاية، وتبقي واخدة بالك كده منها لحد ما توصلي للطول اللي انت عايزاه. أهم حاجة آخر سطر عندك يبقى اللي هو كان 4 أعمدة غرزة حشو عشان يديكي شكل جمالي كده في نهاية الجوانتي. وهنا السطور اللي هنشتغلها من بعد ما قفلنا كده لحد الآخر هي هتتكرر معاكي بنفس الطريقة في الفردة الشمال. فانت دلوقتي هتشتغلي كده لحد الطول اللي انت عايزاه، وهنرجع نكمل. بعد ما بتكرري وتوصلي لحد المقاس اللي انت عايزاه، يعني لحد طول الجوانتي كده خلاص اخر سطر اشتغلناه اللي هو 4 أعمدة حشو. هتاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط، وبتسيبي حتة خيط صغيرة كده عشان تقفلي بيها، وبعد كده بتقصي. بعد ما بتقصي الخيط بتثبتي اللفة لتحت كده عشان ما تبقاش كده عالية معانا، وبعد كده بإبرة التقفيل بتنزلي تحت غرزة الحشو وتعدي من تحت الأعمدة وتقفليه كويس. وده كده شكل الفردة اليمين معانا. تمام، زي ما انت شايفة التقفيل معانا من جوه ومش باين كمان، بس برضو اضمن ان احنا نخليه من جوه. تمام، ده كده الطول اللي انا وصلت له. انت ممكن لو حبيتي تطولي عن كده لحد هنا ده اختياري ليكي. بعد ما بنخلص الفردة اليمين بنشتغل في الفردة الشمال، فبتكرري الجزء اللي اشتغلتيه هو بنفس عدد السلاسل ونفس عدد السطور. اللي هيختلف معاكي مكان تحديد الإصبع. احنا في الفردة اليمين سيبنا جزء في اخر السطر وقفلنا، اما هنا هنقفل فتحة الإصبع من بداية السطر. تمام، انت برضو هنا هتراعي بداية السطر عندك، سواء بقى زي كده هيبقى تاني سطر عندك في الغرزة او هيبقى رابع سطر. انا هنا هرتفع السلسلة. تمام، وبعدها هشتغل سلسلة. هدخل اشتغل جوه غرزة الحشو عمود سلسلة عمود، وبعد كده سلسلة. تمام، بعد السلسلة هقفل على طول بقى. يعني ده كده هيبقى بداية السطر عندنا في الفردة الشمال، هو ده الجزء بس. في الاخر بقى خالص لما هتيجي تقفلي هتبقى عدد الغرز عندك هو اللي بيختلف، لكن في الاول هو كده بس. تمام، هتسيبي بقى اول 4 اعمدة وتاني 4 اعمدة، وعلى تالت 4 اعمدة بتدخلي على تالت غرزة، على تالت عمود. تمام، تشتغلي غرزة حشو. كده حددنا مكان الاصبع في الفردة الشمال. تمام، لما هنيجي نلبس بقى هيبقى كده الجزء ده من جوه. تمام، هيبقى كده من جوه، من الفتحة بتاعته اللي هو تقفيل السطر هيبقى من عند كف الايد. فانت هتكملي بقى كده بقية السطر عادي. يبقى دي كده الفردة الشمال معانا. هتشتغلي بعد كده سلسلة وعمود
سلسلة عمود، وبتشتغلي بنفس الطريقة اللي اشتغلناها في الفردة اليمين. هي اللي هيختلف معاكي زي ما قلت لك مكان تحديد الإصبع، لكن قفلة السطر هي زي ما قفلتيها في الفردة اليمين، وعدد السطور هي زي ما اشتغلتيها في الفردة اليمين. تمام، هتكرري كده ونيجي نشوف بقى شكل الجوانتي هيبقى ايه. وده كده شكل الجوانتي بعد ما خلاص. دي كده شكل الفردة اليمين. تمام، ودي كده شكل الفردة الشمال. انا كده خلصت معاكي فيديو الجوانتي. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، ولو طبقتي الجوانتي وعجبك ما تنسيش تنزليه على كروشيه الاميرات عشان اشوف نتيجة الشرح. تمام، انا كده خلصت معاكي الفيديو. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.